المنبر، كنطلب يد الآنسة سلمى بناني، الأميرة سلمى بناني، المطلقة اللي هي normalement خاصها تكون حرة. كنطلب سيدي اليد ديالها للزواج على سنة الله ورسوله. واش هادشي فيه شيء؟ حنا بغينا نتزوجو، بغينا نديرو وليدات. انا عبد اللطيف حموشي، انت كتسول حنا غنجاوبوك. وهنا من هنا كنقول لك من هذا المنبر، انا راه ملي غادي نتزوج بالاميره سلمى راه غادي نحيد ليها اللقب ديال لاله الاميرة لاله سلمى، يعني غتولي الاسم ديالها سلمى مومني فقط.